السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو مهم برشا. ما هي مدة البقاء خارج إيطاليا بالنسبة لحاملي البرميسو دي سوجورنو او اي، اللي هو بيرميسو دي سوجورنو لونجو بريودو، الذي أصبح يتحين كل 10 سنوات. وما هي المدة البقاء مدة البقاء خارج إيطاليا بالنسبة لحاملي البرميسو دي سوجورنو العادي متاع سنة وسنتين. وكذلك ما هي مدة البقاء خارج إيطاليا بالنسبة للأشخاص حاملي كارتا دي سوجورنو بير فاميلياري دي تشيتادينو ديل او اي. مواضيع مهمة للغاية. وباش نزيدكم حاجة رابعة، ما هي مدة البقاء خارج إيطاليا بالنسبة لحاملي الجنسية الإيطالية. نبدأ بالنوع الأول. النوع الأول هم الناس اللي عندهم البرميسو دي سوجورنو لونجو بريودو او اي، اللي هو يتحين كل 10 سنوات. احنا قبل كنا نسمو فيه الكارتا دي سوجورنو الليميتاتا، اللي كانت الليميتاتا لكن حاليا أصبحت تحين كل 10 سنوات. القانون الإيطالي شو يقول لا يحق لك البقاء خارج الاتحاد الأوروبي لأكثر من 12 شهرا متتالي. الذي يتجاوز هذه المدة هناك إمكانية لسحب البرميسو دي سوجورنو منه. أوكي، نتعدوا للنوع الثاني. الناس اللي عندهم البرميسو دي سوجورنو العادي متاع سنة وسنتين، قديه عندهم الحق يبقوا خارج إيطاليا؟ القانون الإيطالي يقول عندك الحق في نصف المدة متاع البرميسو دي سوجورنو. يعني إذا كان عندك برميسو دي سوجورنو بسنة، لا يحق لك البقاء خارج إيطاليا لأكثر من 6 أشهر. إذا كان عندك برميسو دي سوجورنو سنتين، لا يحق لك البقاء خارج إيطاليا لأكثر من سنة. لكن أنا ننصح بحكم الخبرة حتى الشخص اللي عنده سنتين لا يبقى خارج إيطاليا أكثر من 6 أشهر متتالية. رو نعرف برشا أشخاص سحبوا منهم تصاريح الإقامة متاعهم لأنهم تجاوزوا المدة القانونية. نتعدوا للنوع الثالث. الناس اللي عندهم الكارتا دي سوجورنو بير فاميلياري دي تشيتادينو ديل او اي، اللي هما مثال شخص عنده جنسية إيطالية وجاب أمه وإلا أبوه وإلا أولاده وإلا زوجته، هذوكم يتحصلوا على الكارتا دي سوجورنو بير فاميلياري دي تشيتادينو ديل او اي. او اي يعني اتحاد أوروبي. هذوكم راهو ما عندهمش الحق يبقوا خارج إيطاليا أكثر من 6 أشهر. إذا كان يفوتوا المدة ممكن يسحبوا منهم الكارتا دي سوجورنو متاعهم. أنا كما قلت لكم باش نزيد نحكي لكم على الناس اللي عندهم الجنسية الإيطالية. كم يحق لهم البقاء خارج إيطاليا؟ يحق لهم البقاء خارج إيطاليا كيف ما يحبوا، يعني مثل ما يريدون، لكن بشرط أنه يسجلوا أنفسهم في آيري، يعني يسجلوا أنفسهم في قنصلية إيطاليا بالبلد الذي هم فيه. هناك يوجد مكتب اسمه سجل الإيطاليين المقيمين بالخارج. يمشي للمكتب في القنصلية ويسجل نفسه غاديك ويرتاح من مشكلة. مع العلم أنه هناك خطية للأشخاص الذين لا يسجلون أنفسهم في سجل الإيطاليين المقيمين بالخارج. هذه هي المعلومة اللي حبيت نوصلها لكم، إن شاء الله تكون أفادتكم. معلومات مهمة للغاية. انشروها لتعم الفائدة، وما تنسوش تشاركوا في القناة حتى يعني تشجعونا لنواصل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.